قلت لك كاين ملف مفتوح على مستوى الحكومة فيه التفكير باه تكون شرطه البلدية، نساعدوا ونساندوا رئيس البلدية في المهام نتاعو، في اداء المهام نتاعو، وفي نفس الوقت طبعا الدور نتاع ال garde champêtre، الشرطة البلديه، باش تلعب الدور اللي كان سابقا يلعبوا ما يسمى انذاك garde champêtre.